والله جيت باش نهني الاولاد على المردود بتاعهم. بالنسبة لنا نحن عملوا اللي عليهم، وهذيك هي الكره، اذا كان خسروا c'est pas la fin du monde. عندنا ما حتى جاية مهمة ومهمة جدا اللي هي الترشح لكاس العالم. تعرفوا l'adversaire بتاعنا ماهوش ساهل، اما زاد ماهوش insurmontable. donc جيت لهنا حبيت معناتها نقول لهم ال message هذا، والناس الكل وراهم، الشعب والحكومه، اعطينا هما يقدموا مردود باهي ان شاء الله قدره ربي في المحطة الجايه، وهذاك اللي به الفائده. voilà، راهو عمرها ما كانت ثم خلافات شخصيه، فهمتني؟ ثم وجهات نظر تنجم تكون مختلفه، وهذه حاجة عادية على الاخر بالنسبة للمؤسسات اللي هي معناتها تجاري في ال sport d'une manière générale. donc هذه هي بالنسبة لنا نحن، هذه ce n'est qu'une parenthèse. نحن تو متواجدين لهنا باش l'effort بتاعنا الكل يكون متضافر باش ندزوا هالفريق الوطني هذا اللي حاجته بينا.